انت بس تعصب بتطلع غليظ كتير. كيف بطلع؟ ولا شيء، بتطلع بطل حقيقي. لأنه البطل الحقيقي بيعمل كل شيء، بيركب على حصان وكمان بيشغل سيارة خربانة وبينقذني دائما. أنا عن جد بحب بطلي كتير، وكمان فرحانة كتير لأنه هو حافظ على وعوده إلي ومعه ما تأذيت أبدا. مشان هيك أنا هلأ ما بخاف من الموت، ما بخاف إلا من إني أكون بعيدة عنك. إيه؟ رح ضل معك دائما دائما. عندك شك بهالشي؟ أبي انتبه!